سلام بنات، مرحبا بكم في ماشين ديجا ديزيت. جيسبر راكم بيان، راكم غاية. ان شاء الله تكونوا بون سونتي، هذا هو البلوز امبورطون. اليوم جبت لكم une nouvelle vidéo avec une recette de tacos fait maison. هاد لا recette نتوما طلبتوها لي من حطيت في الانستا التاكوس في ميزون، قلتوا لي عطينا لا روسيت. كنت اوروزمون كنت ديجا كنت فيلميتها، مي لي زانغريديون ما فيلميتهمش، غادي نحطهم لكم في لا بار دانفو. ماشي انا اللي ندير تاكوس، اختي راها ديره. كاينه غير حاجه ملي تورقوا لاباط il fallait que le plan de travail يبان، c'est-à-dire لاباط تولي رقيقه حتى لو بلان دو ترافاي يبان. جيسبر كو تعجبكم لا روسيت وتسيوها وتخرجكم بيان كيما حنا خرجت لنا. توريكم وحده كي طيبناها، اشاك فوا تورق وحده طيبها ديريكتومون، ما نقلهاش تقعد في الهواء الثاني تنشف تقساح. ومن ديريها الطيب ولي غير كل 2 مينوت 1 مينوت قلبيها، رفديها عاود قلبيها من الجهه الاخرى. كي شغل طيب من جهه عاود قلبي من جهه، هاك حتى يطيحبوا في لي دو كوتي. بيان سور ما نقش طيب بزاف تاع تقساح، نقلها طيب صديق هاكا تبدا تحمر وتبدا كيما نقولوا حنايا تبيض، صديق توليش تقعد صفرا، لا كولور تاع لاباط ما تقعدش صفرا، تبدا تبيض. يسيفي غير طيب ترفديها وتحطيها مع الاخرين لي فاي الاخرين وغطيهم، توجور تغطيهم باش ما يقساحوش، ما يديرهمش الهواء، لا تضربوا الهواء يقساحوا. توجور هكا تقلبي حتى لي طيب. هي ما طاش بزاف باش تطيب باسكو راها رقيقه بزاف لاباط، لافي راها رقيقه بزاف، حتى ما غاديش تدي وقت الطيب. يسيفي طيب ترفديها وتحطيها مع لي زوطخ فاي وتغطيها وتعاود تفرقي الاخرى تاني وطيبي، تطيبي بالحبه. هنا صاي راه قريبه طيب، نزيدو لها خطره تكون طابت صاي، باسكو مع لا بوردور بدات تحمر، باسكو صاي راها طابت. هاهي دروك نحطوها مع الاخرين، هاهي طابت. غادي نوريكم باللي لا بروب لي طابت هكا تكمشيها تعاونك، صدق تجيك ساهله، صدق ماشي تقطع ولا تجي قاصحه. كيما كملنا صدق لي في دو تاكوس، غادي نوجدو لا فارس. لا فارس درت لي سكالوب دو بولي، قطعتهم اون بتي مورسو، درت لهم الملح، درت لهم هنايا سكنجبير جينجامبر، ابخي نزيد لهم لي زوطر زيبيس، بوافغ نوار فلفله حلا ولا الحرور. كيما تبغيها بيكونت، تبغيها حاره، ما تبغيهاش بزاف حاره. انا ما بغيهاش بزاف حاره، صدق غادي ندير شويه شويه. ونزيد معاها البوافغ روج دو اي بوافغ روج بيكون، صدق فلا حمراء وفلا حمراء، فلا حمراء حاره، هذه هي صدق لي دو. نزيد الحاره بيان سور ما نكترش، ندير غير ان بتي بو، وفلا حمراء الاخرى نورمال ندير على حساب اون بيتيت كويير كافي. ومن بعد هادو لي زيبيس نزيد هذه فلا حمراء بافغ روج دوس دو، ونزيد معاها تاني الاخر لا موطارد. لا موطارد ما ديريش بزاف، ديري على حسب لا كونتيتي اللي عندك. انا بيسكو ما رانيش عندي غون كونتيتي تاع لو بولي، لي سكالب دو بولي، غادي ندير اون كويير كافي تاع لا موطارد. ونزيد معاها لا كريم فريش، هي نورمالمون دو بريفيرونس ديري ياغورت ناتور، ان بو هذاك تاع ياغورت ناتور. مي ما عنديش غادي ندير لا كريم فريش، ندير اون كويير سوب تاع لا كريم فريش. مي لي دو يجو دو بريفيرونس ياغورت ناتور. نزيد تاني هنايا الثوم، نرابي الثوم، ندير معاها الثوم، ديري واحد ولا زوج تاع الثوم، المهم ديري الثوم باسكو سا دون ان بون غو مع لي بولي. ومع الثوم تاني غادي نزيد لي زيبيس، دي زيبيس تاع الشاورما. لي زيبيس تاع الشاورما سوا تشريهم اون ساشي في لي سوبرات، ولا طيحي على النورمال عند اللي يبيع لي زيبيس، كلها عطيني ان ميلونج تاع لي زيبيس تاع الشاورما. انا غادي ندير اون كويير، بالي انا بزاف كويير، هذه كويير كافي
دي اسوب على حساب لا كونتيتي تاع كويير كافي. و ابخي هذه الشاورما كيما يبغوا، كاين يبغي يديرها كما يبغيش، انا نبغيها تعطي له كوش باب. و ابخي تاني نزيد الخل ما نكترش، تاني اون غوت تاع الفينيغر، ونخليها تريح تروبوزي في الريفريجيراتور بوندون اون اور هكا ولا اكتر، باش ابخي عادك نخدم بها التاكوس. هنا يعني نميلونجي، هذه هي ابخي من قعدت اون اور في الريفريجيراتور دوك نخدم بها، راها واجده باش نخدم بها لا فارس تاع التاكوس. بديت نقلي البطاطا وليسكالوب دو بولي اونصومبل باش يجوني في رحبه سخونين، باش من ندير الساندويتش تاع سكالوب يجيني في زوج سخونين، ماشي لي فريت بارده ولا سكالوب حامي. وكثرت الزيت باش قليت لي سكالوب، درت 3 كويير باش يقلاو غايه. وثاني هنا الساندويتش ما كثرتش لي فريت، كثرت لي سكالوب دو بولي باش يجيني بيان. افون ما نبدا في المونتاج تاع التاكوس بغيت نوريكم لي فاي من طيبناهم وغطيناهم خليناهم يريحوا. شوفوا هنا كانهم فريمون سيدي خفاف، يساعدوك في الخدمه. كيما طيبنا لي فاي تاع التاكوس، غادي دروك نديرو التاكوس نوجدوه. الاولى غادي ندير لا صوص الجيريان. في لي صوص ديري كيما تبغي، ديري صوص الجيريان، ديري دوطخ صوص اللي عندك ديريه، تبغي ديري وحده تبغي ديري بلوس كيما تبغي. انا غادي ندير دو صوص، لا صوص الجيريان اي لا صوص برجر. نبدا بالاول بلا صوص، من بعد نزيد لي فريت، ومن بعد نزيد لي سكالوب دو بولي اللي طيبته. ابخي نزيد لا دوزيام صوص اللي هي صوص برجر. ابخي ندير الفرomage هكا باش يدوب بيان الفرomage، نديرها من الفوق باش يدوب. هذه صوص برجر. الا كان عندك دي صوص في ميزون ديري صوص في ميزون كيما تطلع لك. لو بلوس امبورطون سي لا بات تكون مليحه. ابخي الداخل ديري واش بغيتي، بغيتي ديريها كيما تبغي ديريها، مهم تكون بالصوص يكونوا فيها الداخل لاصوص ما تجيش ناشفه. تاني في لو بلي تبليها كيما تبغي، انا حنا بليناها ريكتانغولير، تبغي ديريها كاري، تبغي ديريها تريونغ كيما تبغي. انا جو بريفير ريكتانغولير. هنا حطينا درت الطاجين يحمى ونحط التاكوس. الا ما عندك ماشينه ابانيني كيما انا ما عنديش لا ماشينه ابانيني هذيك اللي باش ديري بها تبريسي بها التاكوس، ديري كيما هكا. جيبي لا سباتول اجوري هذه وقعدي تبريسي هكا، تزيري تقلبي وتزيري كيما هكا حتى اللي يطيب. ما كانش اون اوتر استوس، صديق يا با اون اوتر استوس هكا يطيب لك سا سي سور. مي ما كنقولوا حنا ما تغفليش عليه، تقعدي غير تقلبي وتزيري. لو فو ما يكونش فور، ما يكونش بتي فو، مي تاني ما يكونش فور هكا حتى يحمر تولي دوغي. من يولي دوغي باسكو كلشي راه داخل طايب، ما غاديش نطيبوه، يولي دوغي نقلعيه هكا كيما هكا. هذا هو التاكوس ميزون. جيسبر عجبكم. زدت معها هنايا سلطه دو شوفير، سلطه تاع الكرم تاني تجي بنينه اكومباني. وهذا ما كان. جيسبر كو عجبتكم لا فيديو، عجبتكم لا روسيت، وقولوا لي راكم باغيين نديركم دي روسيت كيما هكا، نديركم دي فيديو كيما هكا. وبيان سور لي في ما تنساوش تابونوا في لاشين تاعي، سي لا بروميير فوا تدخلي ماشين، وتابونوا في الكونت تاعي انستغرام. باي باي.